عطاناك بشت ما تخالف بها الانظار، لقينا المشالح لين جبنا لك اطيبها، قبلت الهدية ثم مدري وش اللي صار، لقاناك يوم تصلي العيد قالبها. مساكم الله بالخير والرضا والنعيم، ابشركم صحيتم من ينبع البحر الى ثول ابا دقه سميتشات. عاد الهامور من الناجي من الكدري من الثاني كلها اعرفها. اصلا انا ما قد قنصت مع عيال عمي ضبان، انا يمكن الاونة الاخيرة ولا من قدام مع النوخذه في البحر. اي والله تبون شيء اخذوا خل. مرحبا بجهينه، يلا حيهم الشباب. هذا الشباب هذول يا ابو حشر ينتظرونا عند الموتر، يقولون من العصر ما دروا لنا في الغرف رقود، يقولون لنا بنعزمكم، ما دروا ان العجه مجحرتنا. هذول جهينة، هل العلم الغالي، هل الكرامة، هل الفزعه، هل الطيبة كلها. يستاهلون يستاهلون والله يا عيال ان وقفتكم وسلامكم وجيتكم ان كانكم مستضيفيننا 3 ايام. والله لكم الشر. الله يحييكم ويسعد الامور ونبي نروح زار العجاج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياك الله يا ابو غازي، انت وربعك نورت وينبع، حفظك الله. مع تحيات تركي الجهني ابو غزل، احبك في الله. الله يخلي لك غزل ان شاء الله، وحبك الله الذي احببتني فيه. يا زينك ما تمر خارج جرو الفطحه السمك، وهذه ما ترد عليك. جرو الفطحه اللي انجنبت عنه والله، رد اللي تروك على ركب خلى السمك اللي ترك. هذه يا بندر تدري ان فيها علاج حتى للدماغ ولا المخيخ السمك هذا. والله ما عالج دماغك، كنت 40 سنة والرايح جاي. انا ما يختلف، اضرب الحديد مع يمين ويسار ما يختلف مرة. وانت عن شعرك طاهر من اللحم اللي تمر. عز الله انت تقول دماغ ارنب ما شاء الله عليك، حتى اول حاجة تحضرها على طول. اسمعوا اسمعوا مالكم في الطويلة. العشاء عند الله عندي. لا والله انا شيخ ما اوردها غير في السنة مرة واحدة. تبغونه ولا لا لا هي لا لا هي خل هذا يحاسب. لا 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 والله عندي على الملازم اللي تزم الرجال مع بعض. اني لعشي يحمدون ربهم يحمدون ربهم والله ما كل ليلة النشامه عيد. مرحبا يا ابن عمي، يا هلا ومسهلا. حاي يا ابو عساف، هذه يبي تشوفها ناس تلة العمامة هذه تعطيها مربوط شكلك. ان شاء الله تبارك الرحمن، حرامكم طرف يا والله انا مالي. ليش؟ ابى اتعشى ان شاء الله لو وصلت ان شاء الله. لا يا ابو حشر ما نستغني عنك. الحمام كبسة على كيف كيفك وبعدين نفطح. لا هين. شوف شوف يا ابو حشر، الحبحب هذا عندهم متحصل في الصيف وفي الشتاء. ما بعدين سكر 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 يا ابو حشر، والله سكر. اي والله. ابشروا بالسمك يا رجال. راعيه والله يا ابو غازي. وابشروا بالعشاء والعلوم الطيبة. انت على مقصاد خشمك. اظهروا نخلص برا الريح. اي انت.